Look at how she walk when she walk to me. Look at how she talk when she talk to me. الاسكر ده نور. مش عارف يا عم الصناعي اصلا مبوظ لي الدنيا خالص وانا مش تعمل لك غداوه في المكان ده، غداوه دي ولا ايه؟ مش عارف. وايه اللي بتاع الخشب اللي انت عامله؟ حصاله مش غداوه. ده حصاله دي ولا ايه؟ طب هنعمل ايه؟ هنشتغل فيها دلوقتي. لازم كل الكلام ده يبقى نور نمبر 1، ما ينفعش. عايش يبقى اخويا، يلا بينا. You think she fucking with you, but she